الحمد لله ثم الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، نبي الأميين المبعوث لصلاح الدنيا والدين. من أطاعه كان من المفلحين، ومن عصاه كان من الخاسرين. أيها الأحباب، لما كان المؤمنون في شوق لسنة نبيهم صلى الله عليه وسلم التي جعلها الله معجزة لشفاء الأمراض التي استعصى على الطب الحديث علاجها، ومن ثم الإقبال على التداوي بها، فهي عودة حميدة إلى ساحات الطبيعة الغناء. تتسامى الحجامة اليوم في الأعالي والقمم سنة لمن عملها اتباعا، وشفاء لمن عملها استشفاء. فلله الحمد والمنة أولا وآخرا على نعمه وما علمنا منها وما لم نعلم. فبعد أن ثبت أن معظم الأدوية الكيميائية فوائدها محدودة وتأثيرها كثيرا سلبية، فكلما زاد تناول الدواء قل نفعه غالبا، كما أنه قد يؤدي إلى الإدمان، ما جعل الكثير من المشتغلين في الطب الابتعاد عن هذه الأدوية الحديثة واللجوء إلى الطب البديل الذي يعتمد على الأمور الطبيعية مثل الشمس والماء والأعشاب والرياضة والصوم وغير ذلك. والمنافع الكثيرة والكبيرة التي أصبحت تدرس في الكليات والمعاهد والجامعات العالمية. فظهرت في ألمانيا مدرسة مشهورة مختصة بالحجامة تدعى فيسك. في ألمانيا جامعة اسمها فيسك، وفي أمريكا مدرسة تدعى كوبينج، كما أنها أصبحت ضمن المناهج العلمية الطبية التي تدرس في كبرى جامعات كندا وغيرها من جامعات العالم. المهم ذكره أنهم أخذوا نفس مواضع الحجامة التي حددها النبي صلى الله عليه وسلم. ثانيها أنهم استفادوا من الطب الإسلامي، يعني ما يسمى الإعجاز النبوي. الثالثة أنها كانت سببا في شفاء الكثير من الأمراض المستعصية، مصداقا لقوله صلى الله عليه وسلم: إن أفضل ما تداويتم به الحجامة. ومن المحزن حقا أن نرى أطباء مسلمين يزهدون وينكرون قيمة هذا النوع من العلاج النبوي في الوقت الذي أثبتت فيه الحجامة أنها علاج للكثير من الأمراض الخطيرة والمستعصية في العالم. فإلى متى